ايوب. والله طيب. هاي السلام عليكم الناس الكل، وكما وعدناكم حقاني جينا في الليل خويا ومعايا الاصحاب والاحباب يا حقاني. ما شاء الله خويا احلى ناس غنوش يا خويا. ودي اسمع بكري نحكي انا وياهم نظولي حقاني، قالوا لي ما تستدعناش على طرح مشوى، على وحيده بيتزا، على كعبه ملاوي، ديما لازمك تجيبنا الحاجات الضامه. قلت لهم والله غالب برجولية. حقاني برجولية ما نجمش يجي واحد خويا، هذا القد نتاعنا. هيا حقاني احنا نشبحوك خويا وانت تمشي انا وراك. يا علولو تعرف خويا كان نخرج لاباس عليا من هني، والله نوعدك بتريح مشوي، نخرج لاباس ما وجوي ونص لامي لاباس ما نوعدك بتريح مشوي. يا دي عارف معايا خويا تو ما تدريش على الدنيا خويا. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، يا فتاح يا رزاق، يا فتاح يا رزاق. تفرج خويا، تفرج خويا. هاد واحدة هذه هذه. يعني ايش بك هاد وحدك ولد امي؟ شد رزة مسعود. فهم شيء من هنا، من هنا ما فهم شيء. غير بريكتيري بين زنهار. اي بسم الله بسم الله بسم الله. منين نبدو يا علولو خويا؟ تحب ها؟ من تحب. ايوا دي انت هو القدم تاعنا، وين انت وين انا تو؟ شنو هي؟ عشان ما نعرف. اوه عاش من عرف قدره. خويا اني حتى اني نحب نعيش وعرفت قدري وين نروحوا شباب. ستور عليك يا صاحبي. هني قال لك ما فهم شيء. هادي اسكت يا علي. ايش فيك دورتنا توا ليه مني؟ هاي نطلع لفوق لدمي. نهبطوا بالضبط. بطوار جديدة. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم والله أنا أول مرة نطلع الله. هني مرفت عليك دخلتنا من هني خويا. من غادي. وعلاش خويا جايبني من هني؟ اسمع. الوسط لازم يكون. لا في الوسط لا شيء. بسم الله بسم الله. سيسرح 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 يلا بيجي. سيسرح سيسرح. مرتضى وخي راه التليفون ابشل منك مرتضى. فدلك عليك راك خو ماكش عدو راه. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. خويا لحظة برك علي، يعني هاني شد فيك وانت وين انت وين هني؟ علي ادخل انت الاول البيت هذي خويا، ادخل بسم الله، ادخل كاميرا مان. من هنا ما فما شيء، هني مدمرة. لهني مرة فاتت ما قلت لكم في ال vlog الاخر اللي هني يتعلموا تاع الحماية الكل. هاك علاش محروق؟ أكيد. ما لا مش نخش غادي. اسمعني ما دام مع الحقاني فوق. اسمع اسمع نخرجوا لاباس علينا. سيب يديك وقولها كلمة. يا سيدي هادي ليه؟ انت ما فهمتش، هو عليه نفهمك حاجة، هو عليه هذا جاي واسع بزايد، فما زربناه باش يجي، هاك علاش دهوله من هنا يعني هيك فهمتني؟ سب يلقاها الجاية. هاك على الشادة اللي من هنا. بسم الله. اوه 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 سيسرح سيسرح. لهنا دسنا 100,000 المرة اللي فاتت، تعالوا نوريها لكم تعالوا. بسم الله بسم الله. لا سيسرحك يا علي يا اخي. هاي لهني المرة اللي فاتت العباد اللي تفرجوا على ال challenge في التيك توك، لهني دسيت لهم المرة اللي فاتت. هاي منا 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 منا. علاش كوك علاش الفجاية يا صاحبي قلبي فم. يعني والله ما تشجع بك انت يا اخوي علي. تشجع فيا. شوف شوف. رأيت الحقيقة نحو الأمل. يا شباب أخطر الفدلكة حقاني تو أقوى partie باش ندخلوا له. راي القوة تو حقاني، ما تحكي لي حتى موضوع. تعرفوا نخرجوا سالمين من البلاصة هذه الحمد لله يا ربي. والله ساعات نقول يا حقاني علاش خويا هذا كل، ويا راي الحكاية كل تحدي حقاني، لا أكثر لا أقل يا خويا. هيا حقاني ولا ربي وكاو. ما الجماعة أرجع في الليل، أرجع في الليل. اسمعوني، لا اسمعوا، لا تخلوني في الأول، لا تخلوني في الأخ، خلوني في الوسط. خويا برجلية أنا خارج يعني. يا أنا خارج يا ولدي والله لا ورزمني لا. ايش بيك؟ المصور شبيه التالي يعني. انت لازمك تصور من تالي، اسكت. اسمع لازمك تخدم مخك، لازمك تجي من التالي. علاش تجي من التالي؟ مش كي تهرب، تهرب انت الاول. وباك يجيني هو من تالي. اسمع بلا يز بلا يز سيبونا. فرج فرج خو أوه. تحسها دخلت فيلم. تفرج، ها لهبط الضوء، تفرج تفرج. اوه. شكون يمشي الاول؟ اي. نتطوع عليه نمشي الاول. برا اي برا. طوع هاي. ما يخش مع حد، برا اي. يا اوه حرتوا انتوا، ابعد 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 ابعد. اوه هيا اشتر رجل هروب يا شباب. لحظة برك، المصور قدام. بسم الله. يجري طب راسه في حديد. ها رد بالك بيرو، مش تضرب كما مرة فات خوي. قلب على سرعة. تفرج خويا تفرج، هبط راسك هبط راسك مرتضى، رد بالك تضرب، ريت خايف عليك صاحبك، ما ريت ما المصور. خايف على تليفوني، قال لك خايف على المصور. بالله حي. برا يا لولو. اخر عمري نمشي في داموس. اسمعوا اسمعوا اسمعوا، لحظة برك، لا نعملوا ترتيحة كشاف، ترتيحة كشاف. جينا أنا واحد أنا هنا لا علينا فيه. يا أخويا صار موضوع، صار تخوفت منه لأول مرة والله. لأول مرة تخوفت، أمري كل في الروتين ونخش فايت وقت. بكري حتى لقيت جموع بكري، قلت لهم ايش تعملوا لهني؟ قالوا يجوا ندوروا لهني عادي. فايت وقت هانك تو تلقاش فيه حد الوقت والله هذا. حد. تلقى حتى حد. على فكرة شباب، انا دخلنا نشوف وقتاش ماضي ساعة تاع الليل، انا presque ماضي ساعة ونص تو، معناتها حقاني راي حاجة ترى بصر. صار موضوع تخوفت منه. ايه شنو الموضوع؟ مرجلية أول مرة نسمع الحس هاك. إيه، خاف اللي معايا، ماني juste قعدت نكبر في قلبه، نكبر له في قلبه. تقوي له في ايمانه. يعطيك الصح. ما خلتش يخاف، انا خايف راه اخوف منها. ايش صار؟ ما احكي لنا. حس لا علينا فيه. كيفاش حس لا علينا فيه؟ ما احكي حتى اللي يتفرجوا يحبوا يسمعوا تو. حس صار حس يعني باللي نقعد هني باللي نجي في كل وقت هني، عمري ما سمعت الحس هكا. صار الحس هكا يا اخويا تخوفت مني، اول مرة نسمع في اللوتين. حس زي شنو معناه؟ حس زي سبحان الله، حس عمري ما ريت باللي قاعد باللي نقعد اني في اللوتين هني، عمري ما سمعت الحس هذا. اي بالحق حاجة تضمن توصفوش، معناتها جيت تحكي معناتها راهي بالحق مسكون اللوتيل هذا. والله يا صاحبي يعني ايش باش نقول، خاطر هنفهمك حاجة حقاني، فما مرة نعرفها تسكن لهنا بجنب الاوتيل، قالت لي اني راني خرجت لبرا مرة هكاك، خرجت لبرا تلبست من الجن، قالت لي بحذا الاوتيل، قالت لي كل جمعه نسمعوا حس الطباله وبخور ودنيا. قسما بربي والله يا حقاني اقسم لك بالله والله لا توصلني للدار. يا سيدك حس اريته عمري قد ما قعدت وما صار فيا وقعدوا معايا ناس وجت ناس لهني وشافت بعيونها حتى السجرة اللي تكيف واللي تشعل في الدخان تكيف هذه ها على بر ان شاء الله. ها تتنطل عيونها وشوفوا السجرة هذه. شو الشجرة هذه شنو؟ وقسما بربي ليلة الجمعة هذه تتكيف مشعل ريتها قارو يشعل تتكيف على روحها قسما بالك انت اخويا على ماخر. ورسم لي اما قسما بالله هذه ومعايا السيد هذاك فيض في الارباح ال 100,000. كيما شبحتوا حقاني وخي وانتم ارجع حقاني في الليل، ارجع حقاني في الليل. انا رجعت خويا تفرج خويا، هذا اخر الداموس، ابعد على له خويا شوي ضحك، هذا اخر الداموس c'est bon وصلنا جاونا باهي خويا، كل شيء بستر ربي وكاو خويا، على ربي وكاو الحمد لله وكاو. وكيما تروح حقاني الحاجة عيوني ولات تغمض، هذه أول حاجة. ثاني حاجة تو باش نطلعوا للفوق بالحاجة اللي تخوف c'est bon فتناها. ما تنسوش حقاني ياكل l'abonné حقاني باش نواصلوا خويا نكتشفوا لكم مغامرات الحقاني باش نولي. ايش غلطة واحد يمشي دونا قوي يتعدى واحد يجري. يا ولدي هاي قال يتعدى واحد يجري. الو هاي خويا عاد هاي هاي علي هاي. نمشي شنكاها يخطف له واحد راسي يعني. هاي علولو خويا هاي. لاني كلهم بيوت نفس الحكاية حقاني فيها شيء، ها شوف بيوت الكل. كان وصل خاف عليه معناها سيارة. والله وربي حقاني يورب. انا دقز منك كان يوصل علي. والله كان يوصل علي خاف اقسم بالله تلقاني صيفاه شنني يعني تو. تعال شوف من هني، تعال مرتضى تعال. تعال شوف. بسم الله. اسمعوني كان مش تجروا قولوا لي. يا. هو ما خافش اليوم بس. يا علي خير، راني متشجع بك انت يعني. تو مثلا نمشوا هيك ايوه بس هاي. نمشوا هيك وتخرج لنا يدين تجبدنا من هني هيك. انت ترى تتفرج على افلام برشا انت. والله تجبدنا. تشبيك انت تشبيك، اقسم بالله انا وبني سيدة، اقسم بالله نتبلى كاميرا كشيت السيدة برمتني ودي او تلفون. ها فهم شيء من هني معناتها. ايوه، حتى الميم ما جبناش الزح. ايوه ايوه ورسول من فضلك عليه قسما بالله. ايوه. نو ذا حقاني. حقاني. خلي فيصل شوي هنا. انت قسما بالله نفدلك عليه، انت رايح بالحق هني. تمسح فيها الخاف ولا تمسح فيها الخاف. ايوه طيب ما تعودها الزح الكل. ودي والله فضلك عليه. نو ذا حقاني، قلت لك مع العقدة بحول الله بصير لك. نو مش لازم منها. مش فازة كيف تشجع صاحبك وكاف مش عيب عليك. ايه تصدق القاف هو خاف من الشيء هذا. ايوه ايوه. بالله يخطاني. خرجت فضلك عليك. من خرجت انت مش خلينا كورونا تو. استغفر الله العظيم. برا جيب لي دبوزه مين بر. والله تكعبت لي وزعبة. وكيف شبحتوا حقاني وصلنا لنهاية الفيديو. كاكم ريتوا حقاني ما فهم شيء. خويا بارا كبير وخويا فجعني ربي يهديه. والله امي تتفرج على الفيديو والله لما تدي عليك انا تاعت فدليك يا ودي قلبي طاح والله مش فدلك اصل خويا. ما تنسوش خويا ك l'abonné وال like باش يوصلكم كل جديد. كما راني خويا راني مش متعود باليوتيوب وراني فازتها كوما.